حسنية وينك؟ الو حسنية يا عم نادوني. حسنية وينها؟ مش ما... حسنية وينك؟ شو سايق؟ بعدين خابرك، بعدين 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 برن لك، بعدين بعدين لك جي ابن عمي، لك روح خرب بيتك. حسنية؟ ابن عمي، لا والله ما بعرف انه اعذرني، كنت بتصل ما بيعرف. رن لي رن لي رن لي رن اخوي، اخي اخي لك اخي. اخوك مي؟ اخوك مي؟ فرجيني التليفون. لك شو التليفون؟ لا لا فشرت يا جوزيف، شو ما عندك ثقة فيي؟ انا حسنية. لا هي التردد انا مش معود عليه. شو هالتردد هي وعم بتقت بكل كلمة عم تقوليها؟ ما انت تقول لي خنتني ما خنت، شو ما عندك ثقة فيي؟ انا عشت معك على الحلوة وال على الخيانة، انا الحلوة والمرة. لا وانت كمان حياتك كلها انت فضحتي حالك. اعطيني التليفون هون. فضحتي حالك؟ مفضوحك يا عيب الشو، يا حيف عليك، يا حيف لك. انا حسنية بنت ام حسنية، امي خياطة، تقول لي مفضوحة؟ شو مفضوحة؟ مفضوحة؟ احترم حالك. ايه احترم حالك. انت طالق، انت ما بدي اشوف تليفون، انت طالق اطلع. لا احترم حالك. ولا كلمة. كيف الك عين تحكي بعد؟ كيف الك عين؟ حط راسك بالارض وتهرب برا. يا عيب الشو. لا يا قلبي، لا مو على كيفك. مو على كيفك. قال شو؟ قال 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 على كيف؟ قال ما عندي، قال ما عنده ثقة فيي. شو ما عندك ثقة فيي؟ بعدين بعدين شوف يا جوزيف، انا حبيتك. تذكر لما حبيتك؟ ايام كانت، ما تذكريني ما تذكريني، خلصت خلص. هيدا المنظر اللي شفته اليوم نساني كل ايام الحب والغرام والعشق. يا عيب الشوم عليك يا حسنية. ايام اللي نظهر على المطاعم ناكل بط ووز ونشرب هالبيبسي. يا عيب الشوم عليك، يا عيب الشوم. ما فكرت. انا مهتمة، انا مهتمة، انا مهتمة في البيت اكثر ما مهتمة بحالي، مهتمة فيك. لك حتى طلع لي دقن، لك حتى دقني ما شايفته. شو بعدين بعد هذا بتقول لي هيدا سبب ثاني يا حسنية انه منظرك ما عاد محمول. انا شو ما عاد محمول؟ شو عاد ما عاد محمول؟ لا شو هذا ما عاد محمول؟ شوفي شوفي منظري، شوفي ما عود ليه وسوى شو سوينا؟ شعر وعدنا شو حتى دقن عندي، شو بدك كمان؟ شو بدك؟ ما هي المشكلة انه دقنه عندك. لك شو دقن ما دقن، انا حتى مشيتي غيرتها من شانك. لك حتى مشيتي صارت نفس، هلا انا حتى مشيتي نفس النسوان. شو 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 بدك كمان؟ شو بدك؟ هذه مشية روبي. لا حسنية انت بتعرفي هيدي المشي نقطة ضعفي، ما فيك ما تعيديها لو سمحتي. حسنية يا جوزيف شو بدك هلا؟ بدي منك تعتذري. ما بعتذر. الإبرة اعتذري. لا ما بعتذر. فرصة ثانية. ما بعتذر. طيب شو بدك؟ مين هي شو بدك؟ مين هي اللي كنت عم تحكي؟ قول احكي الصراحة وأنا بفهمك. احكي لي شو المشكلة؟ بحبه، بحبه وموت فيه. وشو ما بدك تعمل اعمل. ومتزوجة. اطلعي برا. طلقها. بعد لك عين تحكي؟ لك تفو. ايه طلقها. تفو على الساعة اللي عرفتك فيها. تفو يا حسنية. يعني خلاص. اطلعي برا، ما عادش تطلع، الك عين بعد تطلع بوجهي. اطلع لبرا. عيب الشوم. تعي لمي، تعي لمي بنتك يا عيب يا حيفي على هالتربية. ولك تفو، تعي خديها، انا ما الي نفس اطلع فيها. حدا تاني؟ يلا جاي امك تاخدك، دب اغراضك. قبل ما دب اغراضي استنى. إيه؟ اصلا استنى بقول لك كلمتين. اظهري بلا اغراض. بدي اقول لك كلمتين. اسمع اسمع ولا اسمع. عامل لك انا كلمتين. اسمع. صح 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 صح. اسمك حسحسية. حسنية، حسنية لو سمحت، انت عندك خراس خراس. اسمع يا جوزيف، قد اللي قال لك كلمتين. انت طلقتني ما عرفت شو شو بقى بدي اعرف اكثر من انك حابة واحد ثاني؟ يا جوزيف اسمع، بعد في أسوأ من هيك؟ أنا حامل يا جوزيف. يا ساتر يا رب، يا ساتر.